السلام عليكم، خالد الشيخاوي من معتمدية القاعة الخصبة من ولاية الكاف. المشروع متاعي يتمثل في روبوت صغير. بالنسبة لقوة المشروع كونه معناها تصنع بأدوات بسيطة برشا، معناها حاجة بسيطة على الآخر. هو ال DC moteur، هو موتور صغير معناها عادي يخدم avec un simple moteur، يتمثل في روبوت. انا المرة الاولى بديت بروبوت عادي، معناها juste باش نثبت من ال mécanisme وكل. كي نجح ال mécanisme اللي انا عملته، من بعد طورته شويه، ولا قادر باش يمشي وقادر باش يتكلم، معناها قادر باش يتكلم باللغة العربية، يقول السلام عليكم. وقادر باش يخدم avec une batterie. مازال هو système مازال ما تطورش، باش خاطر باش يتطور ان شاء الله ونجم باش يتربط بجهاز الهاتف بالتليفون، وينجم يطبق الاوامر تاع المستعمل نتاعو. مثلا كي تعطيه انت ordre باش يمشي en avant يمشي avant. ان شاء الله نرجو من الجهات المختصة معناها باش يعاونونا على تطوير المشروع، خاطر هو مشروع باهي برشا لتونس ووجه تونس، كونه هو اول روبوت قادر باش يمشي في تونس. خاطر بالنسبة ل les projets اللي صاروا قبل الكل هما des projets صاروا avec deux roues، معناها بعجل. هذا المشروع الاول من نوعه كونه قادر باش يمشي هو. كما تشوفوا هو ان شاء الله باش يكون معناها télécommandé من ال portable عن طريق جهاز الاندرويد. مازال هو مشروع معناها قيد التطوير. كانت عندي صعوبات كبيرة برشا معناها باش نتحصل على المواد اللي أنا نستحقها باش معناها باش نخدمو. وليت استعملت معناها الحاجات المستعملة فيه الكل معناها حاجة من الدار، معناها حتى بالنسبة ل rondelle، بالنسبة لل boulon الكل. فما أنا استحقيت 3 ملم، 3 ملم أنا ما همش موجودين معناها في خاطر بحكم أنا.